السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. ديال الجلابه اللي كنا داك النهار صوبنا لها هاد الخدمة هادي، كوزة صغيرة واللوايه. دابا غادي نصاوبوا ان شاء الله القب. نتوما كما كتشوفوا غادي نديروا الدرس القب. هنايا حنا لاقينا القب ديالنا، لقيناه من هنا ومن هنا، صافي كله مقاد، وضربنا ليه واحد التكفيفه خفيفة ها هي مع الجناب. غنسالي غندوز عليها ب l'ourlet غير بايديا هكا حتى تتجمع باش ما تبقاش تحل. دابا غادي نخدموا ان شاء الله. غنجيو لهنايا نشدو القب بحال هكا. هانت دابا كتكون الجلابه هكذا مقاده ياك. غنجيو ندير لها بحال هكا، يعني غادي نبداو بحال قلتي من الداخل، نبداو القب من هنا من الداخل، وحنا غاديين مع الحاشية ديال القب. انايا غادي ندير سميتها هو الاول، غادي ندوز بالحبكه هو الاول، عاد ديك الساعة غادي ندير الضريس. صافي هانتوما كما كتشوفوا هنايا هذا هو هنا ال col، هذا هو ال col ديال الجلابه. دابا غادي ندوز بالحبكه مع هاد البلاصة هادي، عاد ديك الساعة ندير فوق منها الضريس، حيت ما كيجينيش انا نصوب الضرس فوق من توب نيشان. ملي كدير الحبكة، ملي كدوز الحبكة كيبان فيني كتر. ها هي دابا غنصوبوها. راه الحبكة كاينه عندي في القناة، الا بغيتوها ترجعوا راه كاينين الفيديوهات قدام، ماشي كاع قدام بزاف، ولكن كاينه الطريقة ديال الحبكة. ها هي نجيو هنايا نديرو هكا، نعاودو ثاني نضربو في الثوب. كنضربو في الثوب هنايا وكنجيو لهاد البلاصة هادي وكنديرو فيها حتى هي غرزه. شتي واش كتوصل تولي عندنا الحبكة. ملي كتكون الحبكة في الثوب كيبان الضرس شوية مهزوز، واخا يكون صغير، واخا كيكون صغير كيبان شوية الثوب، الضرس مهزوز من هذا كيبان شوية كبيبر، حيت هزاه الحبكة. نتوما شفتوها بحال هكا كتجي. نبقاو غاديين هكا من هاد البلاصة هادي، غاديين بحال هكداك، غاديين تنزيد واحد المسافة ونعاود نرجع نوريكم كيفاش نصاوبوا الضريس. هنا كما كتشوفوا كاين عندي العقيق، هذا النمرة 4، هذا كبير ماشي بحال العقيق الاخر اللي انا خدمت به الكوزه ديال القدام. هاد الكوزه هادي اللي خدمت هنا في القدام ماشي بحال هاد العقيق هذا، هذا صغير، هذا النمرة 3، هذا النمرة 4 هو اللي باغا ندير انا في الضرس. بغيتو يجي شوية كبيبر، والخيط ها هو، والبرا اللي غادي تدخل لينا، اللي غتدخل لينا هكا في العقيقة. دائما تقيسوا قبل ما تشريو، من تشريو العقيق تقيسوا دائما، تشوفوا البرا اللي غادي تدخل لكم فيه. دابا كنجيو الاول ديال الحبكة ديالنا وكندخلوا الخيط، وكنجيو لهاد الخرصه هذه اللي كتكون عندنا في الاخر ديال الخيط وكنتقفوه مزيان بحال هكا. صافي بحال هكذا كنجيو درنا الحبكة الاولى درنا فيها الخيط، الحبكة الثانية ها هي حتى هي غادي نعاودو نديرو فيها غرزه واحدة اخرى. نجيو لهنا ونجيو لهاد العين هذه اللي تكونات لينا ونلويو الخيط على جوج خطرات ونطلعوا البرا ياك. كتكون لينا واحد العوينة هنايا في هاد الضريه الصغير، كنجيو ليها حتى هي وكنضربوا فيها غرزه. كنجيو للحبكه اللي حداها مباشرة، نعاودو تاني نفس العملية باش كيعطينا ضريس هرم صغير. نجيو لهاد البلاصة هادي ندورو عاوتاني جوج جنوبات ونطلعو بحال هكذا. نجيو هنايا للقنت ديال هذاك الطريس الاولاني ونعاودو تاني جوج لويات بحال هكا ونطلعو بالخيط نسدوه. نجيو لهاد البلاصة هادي نديرو غرزه هكا، وبلاصه هادي نديرو غرزه. ها هو تكون لينا ضريس هرم صغير. كنجيبو العقيقة ندخلوها هنايا بحال هكا ياك، غتكون بحال هكذا. شتيها غتجي بحال هكا. غادي نخليو واحد جوج ونجيو للثالثه. ها هي، شتيها؟ الحبكة الاولى، الثانيه، ونجيو للثالثه هكذا، نديرو الخيط، تقفوه مزيان. نجيو لهنا، شفتوها؟ هاد البلاصة هادي، ها هي، نديرو ليها هكذا ونحبكو الخيط ديالنا بحال هكا، جوج قبل من العقيقه. العقيقة هنا غتحبسنا، غنجيو لهاد البلاصة هادي، هاد الراس ديالها من هنايا هنا، ونكملوا الحبكة ديالنا بحال هكا. درنا جوج قبل من العقيقة، 3، 4. انا غنحسب لكم كاع الحساب باش ما تلفوش. 4، 5، ها هي 6، شفتوها؟ كنجيو قبل من العقيقة، ونجمعوا بحبكه واحدة اخرى كتجمع الخيوط بجوج باش يتكرز لينا بحال هكا. شتي؟ يتكرز لينا بحال هكذا الدريس. شفتوا كي كيجي بحال هكا. نتوما شوفوا مزيان، نعاود لكم واحد اخر. نجيو هنايا، نجيو لهاد البلاصة هادي هكا، شفتوها؟ ونجيو للحبكه اللي حداها. انا جالسة حدا الشرجم باش تكون الاضاءة مزيانه. ونعاودو تاني نديرو نفس العملية اللي درنا، جوج لويات، نديرو دريس صغير هكا، ونجيو اللي حداها عاوتاني، نجيو لهاد العوينة هنا الوسط، جوج لويات، ونديرو دريس صغير واحد اخر. نجيو للدريس الصغير الاولاني، ها هي القنت ديالو اللي جوج مرات نطلعو، ساهل ساهل. نديرو الخيط لهيه، نجيو هنايا مع الكحل هكا، نجيو لهاد البلاصة حتى هي، شنو نديرو؟ ها هو تكون لينا دريس هرم صغير، شفتو؟ نجيبو العقيقة، دخلنا العقيقة في الخيط كما كتشوفوا، وغادي نخليو واحد جوج ونجيو للثالثه. نجيو هنا، راه كتكون واحد العوينة الفوق هنايا هي اللي غتعاودوا فيها الخيط بحال، وتدوري الخيط اللي عندك. تجي هنايا جوج، واحد، ها هي جوج، باش كترجع العقيقة لهنايا كيبقى واحد الفراغ هنا، شتي؟ كيبقى واحد الفراغ هنا، صافي خليه. والعقيقه كتكحز لهنا لهاد الجهة، شفتوه؟ غندير لكم كاع يدي بحال هكا، كيجي بحال هكذا كيجي الدريس. نجي لفوق العقيقة، واحد جوج، هنا درنا جوج قبل من العقيقة، هي 3، 4، 4، 5، 6، 6 و7. كنجمعوا بها جوج بجوجهم، شفتوها؟ ها هي دابا كي جات بحال هكا. دابا غنسرحو مزيان تشوفوه. هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم. دابا الدريس نعاود نشدو لكم بطريقة اخرى، نشدو مزيان بحال هكذا يبان لكم مزيان. نتمنى يكون عجبكم، خليت لكم الراحة، مع السلامة.